الإمام الجواد وعد الإمام الجواد وعد الله، والله لا يخلف الميعاد. الإمام الجواد معصوم. الإمام يقول من قرأ هذا الدعاء أعطاه الله حاجته. زين، ارفع ايدك وياي، اقرأ الدعاء لحظات أنا أقرأه وياي، اقرأ وياي كلمة كلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأنك ملك، وأنك على كل شيء مقتدر، وأنك ما تشاء من أمر يكون. اللهم إني أتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وآله. يا محمد يا رسول الله، إني أتوجه بك إلى الله ربك وربي لينجح بك طلبتي. اللهم بنبيك محمد والأئمة من أهل بيته صلى الله عليه وعليهم أنجح طلبتي. يا الله اطلبوا حوائجكم، اطلبوا حوائجكم.